الله، كل من يصعد وياي، كل من يجي يقول شو اسمه، يقول انت صاير تخبل. هذا منو يا أثقل؟ شنو اشقل؟ اللي قال لك هذا الكلام. شنو معنى اشقل؟ يا أثقل قال لك هيك. احكام، فدوى لقلبك، احنا ما عندنا وقت نلعب احكام صلخ. اي يابا. يلا. اليوم كمشت لك الوادم هناك جلد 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 جلد، والله هناك كلها تصيح له حس حس العنيف. وهسه انت هم راح تنجلد تنجلد تنجلد. من هسه الحكم الاول فلفل، الحكم الثاني تقتلين قصبا. اي حكم، اي حكم. قسماً تعطيني بالله إياه صحيح. يرجع لك باقي لك. البارحه ايش قلتي لي؟ قلتي لي فوز علي واشوفك القزل. آه. اي خلاص نفوز عليك. لا، انت تقول لي الاحكام مالتك. الحكم الاول قزل، الحكم الثاني فلفل، الحكم الثالث شو اسمه، شنو الحكم الثالث؟ شنو، انت ما عندك شيء بالحياة غير الفلفل؟ اي قفيلي، خلاص يشطب الفلفل، بصل. الحكم الثالث سجن. اي حكم تنطيني وارجع لك back، ماشي. الحكم الثالث سجن. okay، مدة ايش قد؟ لا، سجن هي يوميا قاعده بالبث مالي، شو استفاد انا؟ يشطب السجن. لا. الحكم لا. الثالث. ماكو، ما ترجع بكلامك. انا ارجع عادي. لا. الحكم الثالث. يعني أول يعني شو شيء يلزم قزل. منه اذا واحد يقول انا ارجع بكلامي، شو يلزم منه؟ حكايه. دحقي، الحكم الاول قزل. ما الحكم دحق. الثاني بصاله، الحكم الثالث ثلاث بيضات. ما اطيق اكل بيض انا. اقول لك وين قاعد طابه، فدوى قلبك، مطعم ابو مطعم قدامك. اقول لك ما اطيق اكل بيض. لا. عرفتني؟ اقل لك ولا ما اقل لك، اقول لك شنو هذا اليوم؟ ايش تقولين انت نوبات تقولين زرقوقي ما ادري زابوقي، شنو هذا معناته؟ زابوقاي. شنو معناته زابوقاي؟ زابوقاي. عافيه. يعني ياقوته. يعني هاي الوغى البيت. شنو ايش بيش تقاقين؟ ولا ايش بيك انجنيت انت؟ عاد تقول لي ايش زابوقاي، اقول لك هاي الوغى البيت، ايش بيك؟ يابا ايش بيه حلقك يطرقع ولا؟ ولا ايش بينو هذا؟ ايش بيك انجنيت؟ ايش بيش حلقك يطرقع؟ خلي اللي عندك يشدون، لان والله ما ارحم. قادر الدليمي، شكرا. والله فلا ارحم. راح ال double، على اساس يعني احنا راح نرحم. يلا شدوا شدوا بنات، شدوا شباب. خلي اللي عندك 4000 يكبسون، يسوي لهم واحد حركه، والله اذا كبسوا. افوز عليك فلا هالمره مرتديده منوره ياقوته. كبسوا، الموضوع بيه سجون وحركات والدنيا محترقة. ياقوته، ما ادري شو اقول لك، هسه عندي شغله وياك، هسه القاعه محظوره، ما اقدر احكي يا ولد والله. عادي. تو احكي، اعتبرني اخوك. يا اخويا تو صاعده ويا guest، يعني حرام عليك تطبين بهيج guest ات وما تصيحي لي بالجنه. ايش وقت؟ تو صاعده ويا guest، يوبو يا ولا انا مقابل فهد يا ول وانت صاعده بالجنه. هذا ال guest الاخير؟ يا يوبو عمر، يا عمر، يا عمر. هاي ايش بيك؟ لا تعيط، اذني اذني اذني. واخيرا راح اشوف، بس انا اشوف ايش يطلع منك انت، بس اريد اشوف، اريد اشوف. اذا فزت عليك انا راح اخليك توقف على رجليك، يعني هيك بالعكس، على ايديك. هم؟ خليك توقف على ايديك لمدة دقيقة. ايش بيش صاعده ويا بروسلي؟ ايش بيش؟ ما دخلني يعني. فتول الابيض، فتول الله، فتول الاحمر، فتول هالوجه، يما درت على هالخشم، درت على هالعيون، يوبو دحك البراطم، فتول الله، درت على هالاصابع هذني يا يابو جعلنا سماعه. فدوة انجعلني مشطي والله، شانبو ان شاء الله، شانبو انعم شعرك جاه محمد. تول والله الله. هسه توني انحكمت وخليت شامبو، باع شعرك كله شامبو. بس قلت له الله لا يوفقك، شلون راح اسبح؟ ما عندنا مي. اريد اسال السؤال شخصي. ايه. انت من تروحين للصالون وتسبحين، شو اسمه، تسرحين شعرك، ومن ترجعين للبيت، يعني هاي بس تنامين تقعدين الصبح يرجع شعرك هيك؟ لا. قد يرى خساره. لا، يعني من اسبح يرجع عمر جاء شعري. قفاز. ها؟ من اسبح. ايش بيك؟ يعني تقنعيني من شو اسمه، من تشرحين شنو؟ من تسرحين شعرك تسبحين؟ يلا يلا افتح الجولة الثانية. شنو الجولة الثانية؟ شنو هو جولتين والفاصلة شنو؟ شنو جولتين فاصلة؟ جولتين وفاصلة، ايش بيك؟ عمر عنده قفاز، نزل قفاز، شباب من ينزل عمر القفاز؟ قبل اضربه بالقفاز، جاسم. شنو هذا؟ شنو هذا القفاز؟ ما عليه شغل الزلم هذا، ما عليه. اني هم مريض. وش تريدين قفاز؟ فلافل؟ عمر نزل قفاز، عمر جاب قفاز. اريد من هذا القفاز. قلس على القفاز، قلس على القفاز، قلس علي. عمر اضغط على الهدايا. نيتك مو صافية، صفي نيتك. عمر اضغط على الهدايا حصرية بصفة صندوق، اضغط على الصندوق تلقى القفة ينزله.